صباح الخير لكل الناس اللي عم تتابعنا. اليوم نزلنا على الشارع، حابين نعمل مقلب الناس، مقلب فنجان القهوة. ان شاء الله تقبلوا الفكرة وما تكون نهاية الفيديو قتلة. تابعونا على اليوتيوب، شوفوا الفيديو الاخير، شوفوا القناة وحطوا like. نشوف والله حدا يشارك معنا. يا استاذ، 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 صباح الخير. هلا، صباح النور. نحن عاملين برنامج مسابقات على اليوتيوب والفيسبوك، تحب تشارك معنا؟ أشارك. هيك كاميراتنا والفيديوهات. على راسي. حاسس انك حتوديني في داهية على فكرة. المسابقة عبارة عن فنجان قهوة، كل فنجان قهوة تشربه ب 1000. بتشارك؟ بشارك، ليش لا؟ يلا، عرفنا عن اسمك؟ اسمي محمد ياخذ النمر. اعطينا فنجان قهوة. طب فنجان قهوة. قلدونا يا شباب كم فنجان. خليك لا خليك عشان العالم تتابع. وهذا الفنجان صار عم 25. تفضل تفضل. استاذ، اسمح لي ابرك. ايه تفضل. تفضلنا صباح كمان ولا تنسحب؟ لا، انا جاهز. صب عم صب. يا استاذ صار 25 فنجان. عادي عادي، صب صب صب. تمام؟ صب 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 صب. تفضل. يا اسطى يا اسطى. 2,000 years later. يا جماعة وصل على الفنجان 46، هيك اسمها رح تطق، بتنسحب؟ لا، لو بدي اوصل ال 50 ولا تطق معدتي، بدي اكمل اخر عرض. بدي اكمل ال 50. هذا الفنجان صار عم 49. معلش، هي الطق معي المرارة. بكمل على 50 جيبه. تفضل، اعطونا فنجان يا شباب. تفضل. وليه؟ مرارة. استاذ فيه شف. كملوا. صح معه والله. الاستاذ ابو النمر شرب 50 فنجان قهوة. تفضل استاذ. شو شعورك؟ دايخ. طيب يا 50 استاذ، حيسبنا، واخيرا شربت ال 50 قهوة. ها حيسبنا. استاذ انت فهمان غلط، نحن قلنا لك فنجان قهوة ب 1000 صح؟ ايه مزبوط. انت شربت 50 انا شربت فنجان. 50 فنجان، بدي 50000. حقهم 50000، انت تحسبنا. شو يعني انا نحن حاسبك؟ عم نبيع فنجان القهوة. انت قلت لي كل فنجان ب 1000. إيه، انت شربت 50 فنجان حقهم 50000. انت تتحاسبني. لا انت تحسبنا. شو يعني بدي اعطيك 50000؟ أنا لك فنجان ب 1000. لا، انت قلت لي بدك تشرب فنجان 1000، يعني بدي ادفع 50000؟ انا بدي انا شو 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 ايوه، بس بس معلش. استاذ استاذ، مقلب مقلب، طلع الكاميرا، مقلب. مقلب؟ مقلب مقلب. شو يعني مقلب؟ كوكو طلع الكاميرا، مقلب. روق شوي، روق. مقلب مقلب. مقلب؟ مقلب، ما بدنا نناقش. مقلب. هي مرة لا تفتح معنا هيك مقلب. الله أستاذ، مقلب. يا عم ما عنده الذوق. قلنا لكم يا شباب الله مضى المقلب على خير، وهي خلصت راحت عيني. مرحبا استاذي استاذ. كلمة ما بدي اضربك، بس ما بدي اضربك استاذ. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. ارتاح. يا استاذ مقلب، يا استاذ مقلب.